وسبحان الله العظيم، وربي مبهدلهم في الدنيا، والله الا مبهدلين هادو قسما بالله. شوفوا وقعت لهم عاوتاني واحد الحاجة غريبة. انتم قال لك الى المونديال رسميا، المنتخب الجزائري المرعب المرشح لحصد الألقاب الافريقية يتأهل الى كأس العالم تحت 17 سنة بعد اجراء القرعة مع منتخب غانا في واقعة غريبة. اضربوني على المنتخب المرعب، لا حول ولا قوة إلا بالله. المنتخب الجزائري المرعب هو دافعينه مسكين، دافعينه بحال شي كروسة. المنتخب المرعب دافعينه مسكين بالصدقة، أول منتخب تيطلع بالقرعة. ما كايناش في التاريخ، ما كاينش شي حاجة سميتها القرعة. ديك اللعبة ديال غادفعناك ما راك ما جبتيهاش، تصدقوا عليه مسكين والله العظيم، الصدقة في سبيل الله. العواش ترنيد هادي صدقوا عليهم مساكن. ودابا المشكلة هما ما فهمتش اخويا علاش هما عندهم داك التكبر، فهمتي؟ اشنو التكبر؟ بحال قلتي ها طالعين بالصدقة وبالقرعة ياك، وكتبين مرعب. انت المنتخب الجزائري مرعب، واش ما قاريش نتوما اللغة العربية ولا ايه؟ حكا راه وليدات فرنسا، اعتذر اسمحوا لي نسيت واش فرنسيين، اسمحوا لي ديما كنغلط، اسمحوا لي الله يرحم الوالدين. المهم لا يبارك على جد والديكم الكلب من عندي انا، لا ينفس على امكم دنيا واخره، واللي بحال هذا اخواني يقولها في ال commentaire، لا ينفس على باباكم من عندي انا. يلا روح ديها وروح.